الي باك بوان جمعيتي باك ل 11:41 دقيقة وتوا وقت نحكيو هجرة. نحكيو هجرة. Cette rubrique est organisée par Terre d'Asile Tunisie avec l'appui de l'Union Européenne et le Conseil d'Europe. في نحكيو هجرة اليوم يلتحق بينا ماتر عبد الواحد شتوي. عسلامة عسلامة ماتر مش نقولك سي ماتر سافا. الحمد لله عايش. سي حمدي اهلا وسهلا. مرحبا بك. سافا وليت ولد الدار سي بون بديت تستانس صاي. ان شاء الله. ممتاز. اليوم باش نحكيو على التمييز العنصري، تمييز عنصري بيزار شويه. 2021 ما زلنا نحكيو على التمييز العنصري في تونس. تونس اللي هي من اول الدول الافريقيه واول دوله عربيه تجرم التمييز العنصري في قانون 2000 سنه 2018. اليوم سي ان بو بيزار نحكيو مازلنا نحكيو في 2021 وبعد مازلنا باش نحكيو لي ستاتيستيك سون ان بو الارمون باش نحكيو عليهم. Donc depuis 2018 كما قلت donc la loi a été de pénaliser la discrimination raciale. Donc jusqu'à maintenant et depuis 2020 on a commencé à détecter les cas de discrimination raciale les migrants, donc par rapport aux migrants, et on a détecté sur 734 migrants accueillis dans nos permanences, donc on a détecté 80 cas de discrimination raciale. دونك بالنسبه بالطبيعه الفقره هذه باللغه الفرنسيه خاطر للمهاجرين ونترجموا في مزور باللغه العربيه. دونك فما قانون في تونس اللي هو يجرم التمييز العنصري. تبقى اللي يقول فيه حمدي انه على 734 مهاجر اللي هو استقبلته تونس ارض اللجوء نلقاو انه فما 80 كا اللي هما نتاع تمييز عنصري، يعني تقريبا 11 12% من العباد اللي بيرسون اكوي ont été discriminés في تونس. دونك discriminés في les lieux de travail، في الشارع، في les restaurants، في les grandes surfaces, etc. Donc où parmi ces 80 cas, il y a la majorité sont des femmes. بالنسبه للتمييز العنصري دونك الحالات اللي احنا رصدناهم اللي هما عدد 80. التمييز العنصري يكون في مكان العمل، في الشارع، وحتى ساعات في المغازات الكبرى، واغلبيه اللي كان اللي رصدناهم هما نساء. نساء. شنو هو التمييز العنصري اليوم؟ وقتاش نجم نقولوا لا كذا ولا سيد هو ضحيه تمييز عنصري؟ D'accord. Donc la loi 50 de 2018 donc stipule que l'article 2 exactement. Donc, toute distinction, exclusion, restriction ou préférence fondée sur la race, la couleur, l'ascendance ou l'origine nationale ou ethnique ou toute autre forme de discrimination raciale au sens des conventions internationales relatives ratifiées et qui a pour effet d'empêcher, d'entraver ou de priver la victime de la jouissance ou l'exercice de ses droits et libertés sur la base de l'égalité. Donc, ou qui lui impose des devoirs et des charges supplémentaires. Donc, pour conclure, la loi interdit et sanctionne la discrimination raciale fondée sur la race, la couleur, l'ascendance ou l'origine nationale ou ethnique ou toute autre forme de discrimination raciale au sens des conventions internationales ratifiées lorsque se présente sous la forme de propos injurieux, par exemple كلمة توصيف, ou bien comportement discriminatoire, donc voilà, on va prendre les exemples, et violence physique. بالنسبة للقانون عدد 50 لسنة 2018 اللي هو التمييز العنصري يعرف التمييز العنصري كالآتي. دونك شو معناها الفصل الثاني؟ شنو معناها تمييز عنصري؟ الناس تسمع فينا هو كل تفرقة أو استثناء أو تقييد أو تفضيل يقوم على أساس العرق أو اللون أو النسب أو الأصل القومي أو الإثني أو غيره من أشكال التمييز العنصري على معنى المعاهدات الدولية المصادقة عليها واللي من شأنها والذي من شأنه أن ينتج عنه تعطيل أو عرقلة أو حرمان من التمتع بالحقوق والحريات وممارستها على قدم المساواة. يجرم القانون ويعاقب مرتكبي التمييز العنصري القائم على أساس العرق ولا اللون ولا النسب ولا الأصل القومي ولا الإثني. والتمييز العنصري يتخذ عديد الأشكال، منها مثلا عبارات مسيئة كما كلمتنا اللي نقولوها بالتونسي وصيف راهي تتسمى تمييز عنصري، كما السلوكيات التمييزية واللي باش ناخذوا منها مثال، وكما العنف الجسدي. جوست قبل ما نتعداو للإكزامبل راهو كلمة وصيف في العربية الفصحى هو العبد، هو الإنسان ولا الشخص ذو درجة ثانية. كذاك اش معناها كلمة وصيف؟ دونك العباد اللي تسمع فينا اللي تسخايب راهو الكلمة ذيك عادية على الآخر راهو ليه ما تتقالش. نسمعوا إكزامبل نتاع شكون صار له من نوع من discrimination raciale. Pendant le confinement dernier, je suis allé pour faire les courses. À l'entrée du supermarché, l'agent de sécurité ne m'a pas laissé entrer en me disant que la priorité était pour les Tunisiens.
Je voulais savoir si c'est normal ou c'est bien un acte de discrimination que j'ai subi. هذايا في فترة الحجر الصحي مارس اللي فات مشى باش يشريو في من مغازة عادية كيما توانسة الكل. السيد اللي في الاكوي قال له لا الأولوية للتوانسة. هو السيكوريتي قالوا الأولوية للتوانسة وانت تدخل من بعضهم. Donc ça rentre sous la case de le comportement discriminatoire. Donc c'est de la discrimination raciale. Et le maître هنا ينجم يزيد يأكد لي الكلام اللي نقوله. Donc هنا il doit porter plainte. Donc de un, il faut déjà prouver l'acte discriminatoire. Et après il porte plainte et on verra avec le maître après comment faire la procédure. بالنسبة للشخص اللي كنا نستمعوا له أي هذا يتسمى معناها تمييز عنصري ويدخل في إطار السلوكيات التمييزية وعنده الحق يرفع قضية والأستاذ من بعد شديد يعطينا أكثر تفاصيل. بالضبط. هو ديجا في الفصل الثاني قلنا راهو تمييز على اساس عرق والا اصل ولا لا سون. بالضبط. دونك هذا سيد قال له راهو الاولويه للتوانسه. دونك سو ني با نورمال. باهي نمشيو نسمعوا جوست لحظه محمد. راهو هذوما لي زيكزامبل هذوما راهو ماهم الا 0.01% من اللي صاير في تونس. يعني فما دوتر معناها دوتر مانيير باش نشلقوا اللي فما ديسكريميناسيون كيما مثلا التريتمون ميدياتيك نتاع كيلكو كا معناها في معناها باش نجيو فوالا. دونك معناها لازمنا نكونوا واعيين اللي راهو لا ديسكريميناسيون راسيال متجذره في اللغه نتاعنا وفي الكومبورتمون. هذاك علاش لازمنا نكونوا واعيين باش نحاولوا نقاوموها شويه. Pour ces exemples, c'est vraiment, ils représentent 0,01% des cas de discrimination raciale qui existent en Tunisie, notamment le traitement médiatique, on va en parler, et on remarque que ces comportements et cette terminologie qui est utilisée est enracinée dans la population tunisienne. هات نمشيو نسمعوا الحالة الثانية والسؤال الثاني باش يجاوبنا عليه ماتر عبد الواحد الشتوي. Ma patronne m'appelle souvent par des thèmes racistes à la maison et ne rate aucune occasion pour m'insulter. Qu'est-ce que je peux faire dans ce cas? Je peux porter plainte? Si oui, comment prouver ce qu'elle me fait subir? Comment on va me croire? هذا تخدم في دار معينة منزلية عرفتها قاعدة تمارس عليها في كلام فيه تمييز عنصري. السؤال هنا اللي ماذا بينا الناس الكل نعرفوا اجابته كيفاش on identifie et comment prouver une discrimination raciale. اوكي دونك نرحب بالمستمعين وكل نشكركم على الاستضافه. مرحبا. بعد جوابا على السؤال هذايا حبيت زاد نعقب حاجه صغيره قبل ما نجاوب عليه الكيستيون هذه. اولا الاحصائيات اللي عطاها حمدي سي يونيكمون لي كا ديكلاري معناها العباد هذو اللي مشاو ويعرفوا الاسوسياسيون وسموا بالقانون واللي معناها تجرؤوا ومعناها توجهوا معناها للسلطات باش يعلموا انه فما ديسكريميناسيون. بالنسبه معناها الاحصائيات يمكن تكون اكثر اذا كان نشوفوا العباد اللي ما تعرفش ما عندهاش علم وما تنجمش تشكي وتخاف. خاطر اغلبيه الناس يتسلط عليهم معناها هذا التمييز العنصري هما في البريكاريتي معناها جماعه هشاشه عندهم هشاشه قانونيه سورتو انه هدوب انه ما عندوش بيرمي سيجور وهذه اكثر الحالات معناها اللي تخليهم يستغلوهم. بالنسبه للجواب على اللي توا كانت تقول elle a le droit bien sûr de porter plainte mais il faut prouver. Ici on n'a pas dans cette loi on n'a pas de particularité pour les moyens de preuve. Donc on va revenir aux moyens de preuve général. Donc il faut qu'il y ait un témoin, il faut qu'elle par exemple elle a un enregistrement, quelque chose qui peut prouver qu'il y a eu une discrimination envers elle. Sinon, on n'a pas de quelque chose de spécifique par rapport à cette loi pour prouver la discrimination raciale. Par rapport aux statistiques qui ont été énoncées par Hamdi, ça c'est uniquement qu'ils représentent les cas déclarés et qui connaissent l'association. Donc généralement, ces statistiques vont aller vers la hausse si, notant que, ou en prenant en considération que les gens qui subissent la discrimination raciale ne connaissent pas forcément qu'il y a une loi, de un, et c'est des personnes qui sont dans la précarité. Et cette précarité est renforcée vu la situation légale de ces personnes. فوالا دونك بالنسبه لكيفاش نجموا نثبتوا التمييز العنصري فيو ما فماش معناها عناصر واضحه في القانون اللي هي تقول كيفاش تثبت. دونك نمشيو للاثبات العادي اللي هي كان عندك شاهد والا كان عندك مثلا تسجيل او حاجه اللي هو يثبت اللي انت تعرضت تمييز عنصري. بالنسبه للتسجيل ماتر هنا اليوم يقول لك قانونيا ما نجمش انا نجي نسجل لك بدون علمك. دونك هنا اليوم برشا قضايا تسقط على خاطر الاصل فيها التسجيل ما فيهوش
هو يقع اعتماده كبدايه حجه، وينجم حتى الشخص هذا في حاله من الاعتداء عليه يقول له باش نسجلك ولا حاجه، حتى كيكا ويجبد يقول له نسجل فيك راه نسجل فيك، دونك وزيت افيرتي كو قاعد نسجل فيك، اما ريالمون معناها قانونيا هو ما عندوش حق يسجلوا دون علم. واضح. اليوم ما فماش فصل في القانون يثبت على الاقل، ولا نحاولوا ندخلوا منه في الحالات هذيا اللي بالرسمي السيد اليوم ما تنجمش تجيب شاهد وهي معينه منزليه، الشاهد لازم يكون من فقه القضاء هنا ماتر، ما ينجمش ياخذ اون كونسيديراسيون كو راهو المراه هذيك معينه منزليه مهاجره موجوده في بلاد هي في بوزيسيون دو فيبليس، ما نجمش يكون يتاخذ ارغيومونتاسيون. هو بيان سور عنده القاضي الاجتهاد، القاضي معناها هو يعرف باللي سيركونستانس معناها باش يجتهد، باش يحاول معناها ياخذها في عين الاعتبار، مش كما في حالات العاديه، في حالات الاخرى اللي كما هذه. دونك هو عنده اجتهاد، جزء معناها نسبه من الاجتهاد. ثاني حاجه ربي حبيت نرمارك زاد على القانون هذا راه ما يتعلقش كان بالاجانب معناها لا حتى التوانسه، حتى التوانسه يقع معناها نعرفوا فما جمعيات اخرى مثل فما حتى ناس في الجنوب على اساس البشر، على اساس الاعتقاد، على حاجه يقع ديسكريميناسيون زاد كيف وهذم بيدهم يتمتعوا بحمايه قانونيه اللي واضح كونساكري بار لوا هذه. دونك بالنسبه للتسجيل، خاطر برشا ناس تسمع فينا تقول انه التسجيل فيك قانونيا ما عندكش الحق تسجل بدون علم الشخص، دونك كيفاش نجم نسجل عبد واللي هي تكون الحجه اللي باش نعتمدها؟ مثلا تنجم كي تجيب تسجل تقول له راني هاني نسجل فيك، دونك تعلموا اللي انت قاعد تسجل فيه وتثبت. تبقى القاضي في حد ذاته، دونك لو جوج ان فيت pour prouver le comportement discriminatoire ou la discrimination, il a un pouvoir de diligence dans les cas où qui lui sont présentés. Il peut être souple pour prendre en considération, sachant que même les Tunisiens, surtout dans le sud ou qui ont la couleur noire, subissent aussi des comportements discriminatoires. Donc la question de la discrimination raciale, elle ne concerne pas uniquement les migrants qui sont en Tunisie. D'accord. اليوم في كما قلنا في تونس نحاولوا كأننا اون باناليز التمييز العنصري في كلامنا اللي تربينا عليه، في تصرفاتنا بالفضل الكام تاعنا، عندنا برشا تمييز عنصري. اليوم المشكل مش كان هذاك كاو، المشكل حتى التعاطي الاعلامي. نتفكروا قبل في ماتش كوره بينات ستاد تونيزيان ونسيت شكون الجمعيه اللي كنت راها، السيد الكومنتاتور المعلق يعمل وقت فما دو جوار اترونجير دو جوار اترونجير، خرج واحد منهم قال طون ميو على خاطر فما زوز اونتر كيومي وصفه، سامحونا في الكلمه، زوز هذوما على الاقل تو باش يسهل عليا باش نعرف الجوار هذا. اليوم اذا كان معلق رياضي يقول جمله كيما هكا صارت ياسر اليوم في حتى الجمعه هذه صارت الجمعه هذه برك في باش مانيش باش نعملوا لهم بوبليسيتي، مي فما الصحفي تستعمل كلمه غزوه الافارقه في باش يعبر على كيفاش لي سوبساريان الافارقه من جنوب الصحراء قاعدين يخدموا ويبيعوا في السلعه نتاعهم على الرصيف، دونك استعمل كونتورهم كلمه غزوه الافارقه ومش عاجبه الحكايه هذيك، مالغري اللي هو نورمال كان ينجم ينتقد بطريقه موضوعيه وما يستعملش الكولور والا لوريجين ناسيونال باش يجي ينتقد العباد هذوكم كيفاش يخدموا معنا. Ce qu'on remarque aujourd'hui, c'est que en Tunisie, on est en train de banaliser la discrimination raciale et ça on le voit même au niveau du traitement médiatique. Et par exemple, on a eu dans le cas d'un match de foot là où il y a eu deux joueurs étrangers qui étaient sur place. Quand un est sorti, le commentateur il a dit bon, ça va me faciliter l'identification du joueur. Même cette semaine, il y a eu un cas où un journaliste a traité des migrants subsahariens par Ghazwat al-Afirqa, donc l'invasion des Africains pour les personnes qui étaient en train de vendre leurs produits sur le trottoir. ماتر اليوم في حالات كيما هكا اسكو ينجم الجمعيه والا شخص عادي يقدم قضيه؟ بيان سور يقدم قضيه مش هو متضرر، اما هو الى ايدونتيفي اذا كان الجمعيه تنشط في الدومين هذايا، معناها اذا كان الجمعيه مثال معناها ما نعرفش كيما جمعيه تير دازيل ولا حاجه اللي هي تهتم بالمهاجرين نجم يجيهم اي في لازم يكون متعلقه بموضوع الجمعيه، خاطر اذا كان الجمعيه ما عندهاش حتى علاقه بالموضوع هذا ما تنجم ترفعها. Donc pour les qui peut porter plainte, donc il y a l'individu en question qui peut porter plainte, mais il y a aussi les associations qui peuvent porter plainte à condition que l'association elle soit active dans ce domaine, par exemple à titre d'exemple Terre d'Asile Tunisie. واضح. شكرا ليك ماتر عبد الواحد اشتوي، شكرا ليك حمدي بن ناصر، شكرا نور. هذه كانت نحكي وهجره. Nahki ou Hijra. Cette rubrique est organisée par Terre d'Asile Tunisie avec l'appui de l'Union européenne et le Conseil d'Europe.
احنا هكا نكون وصلنا لنهاية حلقتنا لليوم. شكرا علي، شكرا وهبي في الاخراج، وميمة في تامين الستريمينغ على شمس فم باج اوفيسيال، نور حمدي ماتر عبد الواحد اشتيوي. جوست باش نقول ان جويز انيفرسير البابا، ان شاء الله كل عام وهو حي بألف خير. مثالش وهبي ان شاء الله ربي فضلك لينا. احنا هكا نكونوا وصلنا لنهايه حلقتنا لليوم. نتقابلوا ان شاء الله نهار السبت الجاي في نفس التوقيت من 11 نهار. في امان.